تعالوا نشوف السؤال ده مع بعض كده. Which statement regarding esophageal anatomy is false؟ هو هنا بيدور على الفولس ستيتمنت في الاسوفاجيال اناتومي. بيقول there are three predictable areas of narrowing: the cricopharyngeus muscle والaortic arch والdiaphragm. That's correct. The cervical and most distal esophagus lie to the left of midline. تمام. The left gastric vein provides the principal venous drainage when esophageal varices develop. Yes. The segmental blood supply of the esophagus arises from the superior thyroid. لا، ده الكلام ده غلط. intercostals and left gastric arteries. طبعا احنا لما بناخد الاسوفيجاس هنا هنلاقي في segmental supply للاسوفيجاس، وهو في النك وهو في الثوركس واخد حاجات وفي الابدومين. ففي النك واخد من الانفيريور ثايرويد ارتري، فدي بدايه القصيده زي ما بيقولوا فيها خطأ. هو بيقول ذا سيجمنتال سبلاي جاي من السوبيريور ثايرويد والانتركوستال والليفت جاستريك ارتس. البدايه هنا هو غلط، ولذا الاجابه الخاطئه اللي هو عايزها اللي هو السيجمنتال بلاد سبلاي للاسوفيجاس arises from superior thyroid، لا، من الانفيريور ثايرويد. فاي حاجه بعد كده خلاص، ما هو طالما جزء غلط يبقى الاجابه غلط. Lower esophageal sphincter is a physiologic rather than an atomic entity. كلام مظبوط to a great extent وحقيقي. فكله كوريكت الحقيقه ما عدا واحده بس اللي هي اللي بيقول ان السيجمنتال سبلاي جاي من السوبيريور ثايرويد. وزي ما وريتكم الصوره هنا اهوت ادي في النيك واخد من الانفيريور ثايرويد ارتري تيبيكالي، وكاتبها لكم هنا بوضوح. كل سيجمنت واخده من جزء. فاللي في النيك واخد من من الانفيريور ثايرويد ارتري، طالع له كده، مش السوبيريور زي ما هو في الاجابه الخطا يعني. طيب هنا اهوت السؤال اللي بعد كده. 25-year-old female presents with episodes of bizarre behavior, memory lapses and unconsciousness. بيجي لها bizarre behavior وميموري في الميموري تضطرب كده وتدخل في دروخه ودوخه، تفقد الوعي. She also demonstrated previously episodes of extreme hunger وسويتنج وتاكيكارديا. على فكره كومبلين ده بيجي وساعات يبقى مسد، لو الواحد جاي له حد بيقول لك بتصرف بطريقه غريبه، يقول لا ده مجرد نقص جلوكوز بياخد شويه بس، وكان مس حاجه كبيره قوي زي ما هنشوف هنا. الميموري ديستربنس، تفقد الوعي. she also demonstrated previous episodes of extreme hunger وسويتنج وتاكيكارديا. في attacks of hypoglycemia واضح بتحصل اللي بتديني السويتنج والفيل اوف هانجر والتاكيكارديا. During one of these episodes her blood sugar was tested and was found to be 40 ملغ per day، يعني very low. وعارفين لما بيوطى قوي كده بستيميليت السمباثيتك نيرفس سيستم، يعمل تاكيكارديا وسويتنج ويشعر الانسان بهنجر عشان ما فيش جلوكوز داخل في الساتايتي سنتر، يديله احساس الجوع الشديد. Which of the following would most appropriately indicate a diagnosis of insulinoma؟ هو طبعا لازم افكر في انسولينوما. التاكس بتيجي فكأن في حاجه بتطلع انسولين فجاه من جوه، يا لا هي دايابيتك ولا بتاخد حاجه، دي كده لوحدها 25 years حاجه بتطلع انسولين تقوم توطي الجلوكوز. التاكس تعمل ده تيبيكال. حاطط شويه صفات اللي يخليني اقول ان دي انسولين. demonstration of insulin antibodies في البلاد، لا طبعا انسولينوما ده تيومر بيطلع انسولين. انسولين انتيبوديز ده مع التايب 1A دايابيتس اساسا. abnormal glucagon level دي مش جلوكاجونوما، دي انسولينوما. يعني مش ملهاش دخل بهذا الامر اساسا. CT of the pancreas showing a mass، هو طبعا ممكن تبان ماس في السي تي، بس هنشوف برضو hypoglycemia during a symptomatic episode with relief of symptoms by intravenous glucose. هو دي السبيسيفيك للانسولوما. يعني السي تي البنكرياس showing mass، yes it's absolutely correct but this is more correct، لان ماس هنا ما تقولش انها انسولوما، ممكن تبقى جلوكاجونوما، فايبوما اللي هو في اي بي secreting tumors، سوماتوستاتينوما، ممكن اي نوع من البنكرياتيك تيوبس. لكن الهايبوغلايسيميا during
السيمتوماتيك ابيزود نقيسها with relief of symptoms by glucose، ده تيبيكال. دي انسولينوما بتطلع انسولين بتعلي الجلوكوز، نقيس نلاقيه واطي ندي جلوكوز يخف، دي تيبيكال ماشيه مع انسولينوما. ولكن ماس لوحدها في السي تي سكان even though it is correct بس ما هياش دي the best answer، لانها ممكن مليون حاجه تدينا ماسس. فدي انا لو اختار دي هي الموست ايه accurate answer. decreasing circulating C peptide في البلد، الكلام ده غلط. اللي بيحصل ايه؟ العيان اللي بياخد اكسوجينس انسولين عشان يجي له هايبوجلايسيميا وياخدوا اجازات، في بعض الحالات بالينجرين كده يروح واخد ايه حقن، ده الانسولين الاكسوجينس ده بيسبرس الانسولين برودكشن، نلاقي السي بيبتايد بتاعته واطيه. لكن ده واحده بتفرز التيومر بيفرز انسولين، وبالتالي جزء منه السي بيبتايد هتلاقيها عاليه مع الانسولينوما. خدوا بالكم ايه من الايه الفارق. المالينجر اللي هو بيخدع ويحاول يخدع وياخد حقن من بره بيسبرس الاندوجينس سي بيبتايد تلاقيها واطي، لكن ده انسولين طالع من التيومر مع السي بيبتايد بتاعته فتلاقيها ايه كمان عاليه. فالاجابه دي غلط، ونقدر نقول افضل اجابه في دول اللي هي ايه الهايبوغلايسيميا during symptomatic episode with relief of symptoms by intravenous glucose هي الايه البيست ايه انسر. عندي هنا صورة الايه البانكرياتيك ايلت سيلز وطالع منها انسولينوما، وبتطلع انسولين كتير يوطي البلاد جلوكوز، يعمل تاكيكارديا وسويتنج وهنجر بينز وبيزار ميموري، تتخيل اشياء ويغمى على البني ادم بعد كده في اتاكس. دي تمشي مع انسولينوما اللي شفنا ايه ان اهم حاجه نلاقي الجلوكوز واطي وبتستجيب للجلوكوز، وطبعا بعد كده نحتاج سي تي وام ار اي عشان نلاقي ايه التيومر ماس. A 2-year-old girl appears in clinic for routine checkup. طفل عندها سنتين جايه لروتين تشيك اب مع مامتها طبعا او باباها. She does not like to eat at all but she loves potato chips. يعني تيبيكال ايه العيال الصغيره بيموتوا في الشيبس. The best measure to check her nutritional status. يعني انا لذيذ السؤال ده بيقلبنا من الشيبسي للايه للنيوتريشنال ستيتس مره واحده. الميجر ايه؟ اشوف الهيد سيركمفرنس ولا اللينث ولا الويت ولا الويت فور هايت ولا السكين فولد سيكنس. هو الحقيقه بالنسبه للاطفال معروف ستاندرد الايه الويت فور هايت، وله الحقيقه كيرفات بتتشاف بيها كمان البرسنتايل وزنه ايه بالنسبه للطول وهكذا. فافضل حاجه لو انا عاوز اميجر نيوتريشنال ستيتس بتاعتها في المرحله دي اشوف الويت بتاعها فور هايت، هل هي يعني عندها الويت بتاعها قليل بالنسبه للهايت، ده تبقى ايه شويه ايه اندر نارشد ومحتاجه ايه تتغذى ايه بصوره ايه اخرى. هنا برضو ايه في سؤال incorrect statement regarding endometriosis. فهو دول كلهم صح ما عدا سؤال غلط. فبيقول it may be asymptomatic، ممكن طبعا تكتشف في وسط البتاع. it may be responsible for chronic acyclic pelvic pain. ممكن طبعا ده بتستجيب للهرمونز وممكن تعمل ايه pelvic pain ايه كل شويه، وكرونيك كمان مستجيبه يعني سواء حتى هرمونال ديبندنت او نوت، فممكن تدي كرونيك pelvic pain من مجرد ايه الاندومتريوزس اللي موجوده هنا وهناك ايه حوالين ايه في المنطقه الايه البلفيك والبريتونيوم هنا. The only presenting symptom might be infertility. yes it's absolutely correct، تيجي بانفيرتيليتي طبعا، وممكن دي تبقى الاونلي سيمتوم بتاعتها، ما كان العيانه لسه ما اشتكتش من بين او ما لاحظتوش. it might be associated with luteal insufficiency. the process of ovulation is not disturbed in patients with endometriosis. لا الاوفيوليشن ممكن تبقى disturbed طبعا في الاندومتريوزس تتاثر، وفي الحاله دي لان الاندوميتريال تيشو ممكن يبقى سيتلد في اي مكان ويأثر على الاوفري واسباب اخرى. فيقينا ان هو الاجابه دي اللي هي البروسيس اوف اوفيوليشن is not disturbed in patient with endometriosis، ان دي الاجابه الخطا. هو عايز الخطا بيقول incorrect لانها الاوفيوليشن 100% ممكن وبتبقى disturbed في حالات الايه الاندومتريوزس، عشان كده بتدخل في اسباب الانفيرتيليتي من ضمن الحاجات الايه الرئيسيه، بتعمل ادهيجنز، بتاثر بكذا ميكانيزم على البروسيس اوف اوفيوليشن،
وممكن تعمل ايه infertility. فالاجابه الخطا لهذا السؤال ان هو هل هي ممكن تبقى asymptomatic؟ طبعا ممكن تبقى chronic pain في البلفس yes. only presenting symptom infertility ممكن طبعا. might be associated with luteal phase insufficiency yes. لكن ان هي البروسيس اوف فيوليشن نوت ديستربد خالص الفيوليشن في الاندومتريوزس دي خطا، لانها ممكن طبعا تبقى ايه ديستربد ايه كما ايه راينا في حالات الاندومتريوزس.